اقتصاد قوي. المروك اللي حذاكم تضحكوا عليها عندها من اقوى الاقتصادات في افريقيا. عندهم ما عندهمش غير الجيري، عندهم رويال مروك هذيك يا ربك تدور موندوتي. تقول عليها الطيران، كيف اسمها هذيك، تيركيش للطيران. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج الرئيس تبون وهو العطايا، يعني يعطي أموال الشعب الجزائري، أموال المرخص والطحانين، حاشا الأحرار القلة القليلة. يا رب، أنا نهار قلت لكم باللي 40 مليون مرخص، ما رانيش نكذب. الرسول صلى الله عليه وسلم ويحاسب الرجال كاين احاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يهدر باللي يمثل الرجال والحمل يعني حمل المسؤوليه يمثلها كالحمل الإبل. يمثل الرسول صلى الله عليه وسلم وكان يمثل الرجال بالإبل. والرسول صلى الله عليه وسلم قال لك يجي نهار يقول من الإبل بعير يحمل هم 100 بعير. احنا مانيش قاعدين نخربقوا برك ولا تقولوا اويسب يا هذاك تاع الطليان، اويسب هذاك بولحية، اويسب هي الراسه تاع جدكم الحلوف يا مرخص يا طحانين. بارطاج يا ربا، بارطاج البعره والحمره يحشي ولكم بالبالو. فيقوا يا دواب، فيقوا يا بغال، فيقوا قاعدين يحشي ولكم بالبالو. ها قالوا لكم بليلي مركل بيت من ورا البليلي مدوا لتونس 300 مليون يا خاوتي. نعتلكم فيديو اليوم راسك يحبس. فيديو من برج باجي مختار. هذه مدينة جاية تحت من راس آخر مدينة في الجزائر في الصحراء. والله يا خاوتي راسكم يحبس. تخيلوا، شوف الناس تروح للسوبر مارشي، ما كانش سوبر مارشي. اسمع اصلا في الصحراء ما كان سوبر مارشي. الناس يروحوا للدوك تاع البقر تاع الغنم تاع العلف، ماشي مواد غذائيه. نورمالمون في الصحراء ما يكتبوش مواد غذائيه، واش يكتبوا؟ اعلاف للحمره، ما يكتبوش هذه تاع مواد غذائيه، على خاطر موش غذاء، هذاك علف. يحشي ولكم ببلايلي ومركبيت بلايلي. احنا ما عندناش رب مشكل مع بلايلي والله ليكيب ناسيونال، احنا ما يهمناش فيهم. ليكيب ناسيونال ماذا بينا تربح ديما، بصح ماشي اليوم يماركي بلايلي غدوه تروح 300 مليون، والبغل والدواب والزوايل يموتوا بالجوع وساكتين. هاي الضربه وين تهدروا على المروك ربحنا. المروك ما يمدش الدراهم الخزينه، بصح جامي شفناهم حنا يمدوا 300 مليون. جامي شتهم. عندهم اقتصاد قوي. المروك اللي حذاكم تضحكوا عليها عندها من اقوى الاقتصادات في افريقيا. عندهم ما عندهمش غير الجيري، عندهم رويال مروك هذيك يا ربك تدور موندوتي. تقول عليها الطيران، كيف اسمها هذيك، تيركيش للطيران. انسان لازم يهدر الحقيقه، ما يبديش يحشي للروح نحن جزائريين قعر زبي قعر. حاشا الاحرار، حاشا الرجاله، الباقي كل قعر. تحشيو لرواحكم لمن تحشيو المروك. احنا خير من مالي، احنا خير فيه راكم خير من مالي، فيه جنرالات مرخص مخابرات إرهابية دازت لكم الصباع وساكتين، يسرقوا لكم في دراهمكم واليوم خارجين بكماين. والله يا خويا أنا تاع الكماين هذيك حيرتني، والله يا تاع الكماين هذيك غير حيرتني. شوفوا أخواتي، ها شوف كماين مرسيدس، ها كمين مرسيدس قال لك صنع محلي. يجيبوا فيه مفرككين
يجيبوا كما يقولوا خواتنا المغاربه، وتا كيجيبوهم من المانيا مفركين، وتا عاكا يركبوهم صافي، وعاكا يركبوهم. ودابا طايحين علينا خشين، والجزيري هذو بغاو يطيحوا علينا ديزالمو، وبغاو يوليو المان، وما فهمناش دين امهم هاد الجزيريه هذو مالهم. وهم الجزيريه مساكن خاطين اغلبيه تاعهم حمره وبعره، يمشيو فيهم الجنرالات المرخص، المخابرات الارهابيه ظل تقتل فيهم، معمره خونه. هذه اي دوله عربيه دارت ثوره لازم تسلكها غاليه، ولازم تجوعوا جدهم حتى نفو ضيقوا عليهم. على بالكم سعيده كم تبون في 2021 وما بقاش بزاف، بقات 15 يوم راح يرفع لكم الدعم على جميع المواد تقريبا 22 ماده، المازوت، ليسانس، والحوايج البتروليه والغازيه والخصاء، ما واش راح نقول، والبقول والشعر. الشعر عود ما ينوضلكش، الشعر ما تلقاش مع تبون، راح يهبط لكم السروال. وبقاو نتوما يا ويرحمها ربي، يا واللي تجي من عند ربي مرحبا بيها. والمهم حنايا غلبنا المروك وربحناهم وضربناهم بواحد البيت، والبالو هذاك المنفوخ يا ولدي من السونتر طلع البالو بواه. والحارس ديال المغرب دين امو تفرقع دين امو، ما بقالو حتى طرف، وتفرقع دين امو كاع. فرحان ربحنا المروك ربحنا المروك. واش ربحت كركنا على الدين جدك الكلب. من الجنرالات والمخابرات راهم يبيعوا في خيرات البلاد، يبيعوا الخيرات تاع البلاد يبيعوا فيهم، وانت ياك فرحان يا رخيص، ويسرقوا في الدراهم. على حسبتوا 300 مليون هذه للتيس وحده، للتيس وللجنرالات والتبون والزهره المرخص هذيك تشري. الزهره مرت تبون تشري لي بوند اللي مخدومين بالفضه، بالذهب. ما تحطش لي بوند، تحط اللانقوات. شتو اللانقو قد لي بوند. مرت تبون تحط اللانقوات على خاطر لقيت الحمره ولا بعره، لقيت الدواب اللي ساكتين على حقهم. الله يلعنكم يا مرخص يا طحانين، خلي يهبطوا لكم السروال. والله يا هاد الأحرار سيجتمعون على قلب رجل واحد، ولن يتوقفوا حتى يسقط هذا النظام بإذن الله. والله سيسقط هذا النظام بإذن الله. يا ربك يكذبوا في كلش، نظام يكذب في كلش، واللي بغالي يتبعوا فيه، والمندسين والخونة يطبلوا له وفرحانين وكذا. تخيل أخي أن يكذبوا في الوجه، زبي يكذبوا في الوجه. مرسيدس كاميو تاع الالمان، كاميو عسكري تاع الالمان، مكتوبه فيه ديسان قد هك مرسيدس. اللي تعرفوه مرسيدس واش كاتب؟ انتاج وطني. نعديني ما عرفش راح نقول، ما نعرف واش راح نقول. هاي انتاج وطني. مين خدمته اختك الزهره اللي خدماته يا تبون، والله يا شنقريحه البوال خدمته ميليسا بنتك هذيك الهجاله، هذيك الشقعره هذيك، كي انت كي ولدك كي بنتك كي جدك كي ولادك بكل مقعره. انا عدينا الراسة. تكذبوا على الناس يا مرخص يا طحنين، تكذبوا على الناس تقولوا لهم المرسيدس انتاج وطني. منين من الرب؟ منين جا جزائري؟ سوناكوم، شركه تاع سوناكوم كاينه واحد الشركه اسمها سوناكوم. هذه شكون اللي اسسها بومنتن الكلب. في وقتاش؟ في 78. اش كان يخدم فيها؟ كان يخدم فيها مون بيغ ميو بادري، قالها الطلياني ميو بادري لافوراري ان سوناكوم واد حميمين في الخروب. كان بابا يخدم في واد حميمين في الخروب. هذا مصنع تاع التراكتورات. جابوا منتن المخنز اللي قاعوا عريان، هذاك الخانز هذاك اللي جاب اول رئيس فرنسي بعد الاحتلال، جابوا للجزائر هو بومنتن المرخص بوخروبه. واش قاعد يقول؟ الخطاب تاعو واش قال في واد حميمين في 78؟ قال لك هذا المصنع تاع سوناكوم
هذه المؤسسة الوطنية الجزائرية، هذه في 78 1978 يا بابا. هذه الشركة الوطنية لإنتاج الشاحنات سيأتي يوم عليها وستصنع الطائرات وستصنع الصواريخ وستصنع الدبابات. قاك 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 خرقك تخدم قاعك هذيك الشركة. راهي دركا ملي كان في الوقت التراكتورات كانوا يخدموا فيهم 70% تاع البياس ديطاش يخدموا في الجزائر و30 يجي و30% يجي من الالمان. دركا راه يجي 100% تاع البياس من الالمان كلش يجي في لي باليت. ملي يخدموا في الكمان ويخدموا الترونسبور ويخدموا في لي بور وكذا يعرفوا واش معناها لي باليت تاع الحطب هذوك. يجيو في لي باليت ايبال هذو اسمهم لي باليت ايبال. هذو يجي فيهم البياس يجي فيهم الموتور الخشين يجيو فيهم البولونات يجيو فيهم كلش لمن البعره والحمره باش يمونطيو البعره والحمر. ومن بعد كي يخرج اش يخسر على بالك واش هي الحاجه الوحيده تاع انه صنع الحاجه اوريجينال تاع الجزائر هي الكتيبه برك هذيك مكتوبه صنع جزائري. الحاجه الوحيده في الكاميو كامل هذاك اللي راك تشوفوا فيه اللي هي اوريجينال 100% هي مكتوبه صنع محلي صنع جزائري. يكذبوا على الشعب. علاش؟ على خاطر الأحرار في السجون والباقية مساكنهم خايفين ويجي نهارهم خارجين وأغلبية الشعب تحكي له على أي حاجة يضحك برك يزب يضحك حمار. خطرة واحد قال لي يعني على بالي والله يا خاوتي هذه والله حقيقة يا ربي خطرة واحد هذاك واش قال لي على بالي بك بلي عندك حق بصح قال لي تحية تبون. والله يا خاوتي هكا قال لي على بالي بيك بليك عندك حق بصح تحية تبون. هاي هذاك انت واش تقول له؟ هذا واش تقول له هذا درك تقول له احسنت لا وتقول له ان شاء الله يدخل منا يخرج من هذا واش راح تخسر عليه؟ وللحديث بقية. والله يا هذا النظام ندير فيكم التير يا مفرخ يا مرخص يا بعرة يا حمرة يا شرطة الرخص. والله يا مخابرات تملي مخابرات بلا شوف ستستقل البلاد. أقسم بالله ستحاسبون واحدا على ما اقترفتوه في التسعينات. ثم حسبتوا باللي احنا نسينا زعما التسعينات زعما عفى الله عما سلف. والله غير نساوها. والله تستقل الجزائر من هنايا. المخابرات تحاسبون امام قاضي عادل من الحراك الذي سيقسم بالله يحط يده فوق القرآن وأنه سيحكم بالحق وبإذن الله العلي العظيم سيحكم عليكم بالحق القاضي الشريف بإذن الله. يا طحانين يا مرخص كاينين الناس بزاف تظن أن هذا الحراك سيخلص الشعر. هذا الحراك مازال في البداية تاعو وسيعود الحراك. انا كي نقول لكم طهاري سيعود. الاحرار خلي يتلموا برك يتلم هذاك العدد اللي قلت لكم عليه وباذن الله نديو الاستقلال. كاينين واحد المفرخ راهم في الحراك ولاعبينها خشان طايحين خشان باللغه العربيه. راك تعرف اخويا باللغه العربيه انا نهضر اخويا فهمتني ولا ما فهمتنيش اخويا؟ انا نهضر باللغه العربيه يا اخويا. لا طايعين علينا خشين هذوك وحابين الهدف تاعهم وش هو الهدف تاعهم؟ حابين يديروا وئام مدني مع تبون كما داروا بوتفليقه في 2001 ولا في وقتاش دار جدو ما على باليش انا في 2014 والله ما شاف على جدو وقتاش 2006 الله اعلم. يا المهم الوئام المدني تاعنا امي هذا الوئام تاع المدني كاينين جماعه اللي هنا طايحين خشين حراكيين راهم يبرمجوا باش يديروا وئام مدني مع تبون هذا.
حابين ينقصوا من قوة الحراك، وهو السيطرة عليه في الجالية، سيطرة عليه خارجيا. والله ما تقدروا، على خاطر كاينين ناس ما تبيع ما تشري، لهذا فقط. هذا هو على واش ما تقدروش، يا مرخص يا مطحن، يا من اي واحد يريد المناورة والسيطرة على الحراك باش يروح يدير لقاءات مع القنصليات، حب يدير كما نقولوا حنا محادثات مع تبون ومع المرخص هذا باش يديروا وئام مدني ويسمحوا لنا، وحنا غلطنا ورانا حابين نروحوا للبلاد على خاطر توحشنا الزفيطي وكرهنا هنايا وكرهنا من الكامونبير هذا نتاع فرنسا وبغينا نهبطوا ناكلوا الزفيطي. ولعل ولا عسى يا تبون انت طلعت راجل، انت الحق طلعت راجل تاع الصح، والحمد لله الناس كل كتعاود عليك، طلعت راجل تاو وقلت لنا بلي نحبس الحراك وحبستهم، صح ربيك يا تبون. ما لا حنايا نحن كذلك رانا مستعدين نحبسوا الحراك في اوروبا. واش هو؟ خليني نروح بناكل الزفيطي. زعما كتا كوميكات هذوك تاع الجابون خير كي يبكي ويخرجوا نحب ناكل الزفيطي. تحياتي خاوتي، ياي والله ما رانا حابسين. تحياتي خاوتي، السلام عليكم، تصبحوا على خير.